Hi guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. So مثل ما شايفين يا جماعة، هاي ال story عدتها ثلاث مرات. أنا لابسة، أنا مو لابسة ولا جاهزة، ليش؟ لأنه متأخرة. اليوم عنا event قمة المليار متابع. ايوه يا جماعة، المفروض يعني امبارح قررنا انا ولانا انه الساعة 12 بدنا نطلع من البيت. ايه، 12. نحن 12 بلشنا نتجهز، او انا 12 هلا بلشت بلشت. أتجهز. أنا الساعة 1:30 يا جماعة، متأخرين بس ساعة ونص. هو مو متأخرين، ال event بيبدأ من الساعة 10 وبيضل للمساء، فمعنا بأي وقت نروح. So أنا قررت هلا أروح للأمانة. تحسي اي ساعة رح تكون هنيك؟ أنا بحس 3. وانا. وربع، 3 و12. 3 و10. 3 و12 دقيقة. شو يعني طالعين كثير صغار يا جماعة، سويت بحطيت شعري. ابيض عشان يكبروا انا. سويت، لأنه مسحت المسكرة، سويت شعراتي ولين سويت شعراتها. صح. و جبالي أعمل ميك اب جديد، أحس حالي إني تحمست. يا جماعة قلت لها لا امبارح بدنا نسوي فعالية عندي على سناب يوما ما بعد ال event، لانه هذا يوما ال event ما ثلاث طبعا هذا ايام. اليوم ما عم يجي. لسه امبارح اتفقنا، استنى. طب okay، شو بنسوي اليوم تصوري؟ لانه ما بدي اخاط، خليني اشرح لك التحدي. صح. يا جماعة التحدي انه نسوي full makeup بمنتجات اول مرة بنجربها. كله. كله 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 يعني. يعني concealer. فقلت انه يعني يمكن شي منتج ما يعجبني، ليش اخاطر على event؟ عشان بدك تخاطري؟ عادي نكون طالعين انا وياك، انا وياك ولا مرة طلعنا ولا لا. مرة كلنا هوا. المهم. ترقبوا coming soon. المهم يا جماعة. ما شاء الله اثنين بال story ما حدا عم يحكي. لا أنا لأنه خلص. هدوء. عم بعمل مساج لوجهي. So امبارح سويت رموشي، اشتقت صراحة. ما شاء الله علي. ف بدنا نعمل ميك اب. تعالي نحكي لبناني. لبناني. امبارح عملنا هيدا التحدي. لا عملنا هيدا التحدي، شو بتقولي لي بنص التحدي؟ بدي احكي مصري. يا جماعة اللبناني حسيته اصعب علي، يعني المصري حسيته اسهل، ما بعرف. هي عم تقول لي شو قلت لك امبارح طيب؟ شو عاوزة هيدا؟ قلبت البنت، ضرب لسانها. فقلبت انا مصري وهي لبناني يا دلي انا. فانا عن جد بتقنها للهجة. بتتقنيها؟ بتقنها ايه. انا ما بتقن، ما بتقنها، ما كثير بحب لبنان، اللهجة اللبنانية. انا بدنا نبلش ميك اب وحابة سوي شو بدك تحكي؟ لبناني. حابة اعمل. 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 حابة اعمل ميك اب ما يكون هالقد تقيل ولينه خفيف يعني. لينه؟ انا برأيي نحكي مصري والله احلى. او نحكي سوري. أسهل. خلص ونطبطب يعني. احكي انت مصري يلا. لا انا بدي احكي. لا يعني. ما بدي. ليه حسيتيها شي غلط؟ عادي. اكيد مش غلط يعني. اللهجة قصدي المصرية. مشان ما اخبص لحالي، تخبصي معي. عادي عم اخبص بلبناني انا. صح. انا بزعل الشعب يا اللبناني. جماعة مصر ام الدنيا، انا نحن ناويين نزعل الشعوب العربية كلها. لا عم بمزح، انا كثير بحب لبناني وبحب كل الدول العربية. بس وانا كمان. شو؟ شو؟ وانا كمان. لا و بس بحس لبناني قريب من السوري، so بيكون سهل علي. شو هيدا؟ Hi Lana, I hope this message finds you well. I'm reaching out. هي خلص راحت راحت. رسالة. Okay. يا جماعة كل يوم بقول بدي اسوي ميك اب جديد بعيوني و... بتعمل نفسه نفسه كل مرة. مللتنا خلص. ماني أنت مع قادرة، حماتك ماني قادرة. إيه؟ أنا بعمل على طول ميك اب مختلف، بحياتي ما سويت شي مكرر. انت انا ما صدقت اللي صدقته. عليها عيوني يا بي صدق من قال. ميت مين هي؟ تحسينا ما بعرف مين المغني، بتحسينا حاطين AI. ما شاء الله. ما شاء الله. شوفوا ال view من عند بيتنا، من غرفتنا انا ولين يعني. دلي انا. يا جماعة نحن لما نقلنا على هذا البيت اخذنا احلى غرفة. لا لا انا شو يعني، مشكلتي شوي نقناقة. انا كنت حابة ننقل من بيتنا نروح على بيت الاحلام، فقعدوا يقنعوني بالبيت، هيك ماما جابتني لهون. لين اقتنعت، لين حبت البيت، بس انا هيك مخي سميك يعني، هو البيت ما شاء الله بجنن يعني. فجابتني ماما بتقلي، فهي عم تقنع تقنع، فزل لسانها وقالت لي هاي غرفتك شوفي. انا قلت لها نعم، قالت لي شو؟ هيك ضلينا ساعة صافنين ببعض، بعدين خلص يعني للاسف انحطينا بالامر، انحطت بالامر. انحطت بالامر الواقع ماما واخذنا الغرفة نحن. جميلة جميلة ما شاء الله. ايه ف قلت لهم بجي على البيت بس بشرط نعمل الارض باركيه. يعني شو الشرط يعني؟ هو حسيت انه هذا يعني هذا الشيء بيسوي هيك البيت modern اكثر، ما بعرف. المهم يا جماعة، فقلت لهم بشرط بدي مصروف سنوي. اختي انت شو يعني مجبورة؟ مجبورة انت تقعدي بهالبيت؟ بتقولي مجبورة تقعد بالبيت يعني. وبدي مقدم ومؤخر. أميرة روحي اللي قاعدة لحالك مو أحسن؟ لا لا يا جماعة مستحيل، كنت تعيشوا بعدين انتم. عادي يعني. لا صعبة صعبة عليكم والله. انت بتقولي هيك. سيارة وعنا وكل شيء. لا انت بتقولي طبعا هيك. من غير شر، الله يخلينا اياك. لا هو الشغلة مو الشغلة معنوية. عقولة نارين حادثة. الحقوا حسكم. ايه ف المسكرة يا جماعة، المسكرة بتغير هي الميك اب كله. okay حطيت bronzer وهلا بدي اكمل الميك اب. بدي استخدم هيدا liquid blush. شو هو؟ هيدا. كثير حلو. كثير بحب ال shade تبعته. بدي احط نقط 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 على الماشة. لازم شي مرة نصور له الميك اباتنا انا وياكي مع بعض عشان نشوف الفرق بيناتنا. لا شي مرة بدي انا استخدم منتجاتك وانت تستخدمي منتجاتي، او انا اعمل ال makeup routine تبعك وانت تعملي ال makeup routine تبعي. okay بزبط كمان. بكره. okay. لا لا بخاف. انت بتخافي؟ بخاف اختي، بتستعملي 10000 منتج انت. انا بستخدم قصدي هدول اللي وقت ال skin care يعني عندك هدول ما بعرف شو، ما بعرف شو بتستخدمي انت. انا هو مرطب وصلى الله وبارك. لا لازم لازم لين. شو لازم لازم؟ بدي يعني هيك بحس حتطلع كثير حلوة، انت already بتجنني يعني، فما بالك بميك اب لانا محمد ثائر بركات الرائعة المبدعة الأنيقة الجميلة اللي بتستاهل. يا جماعة الجامعة قربت. كثير متحمسة، كثير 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 متحمسة. أقول شو صار فيني يا جماعة. نحن أنا ورفقاتي نحن 9 بنات، 9 بنات هيك group رفقة، بننبسط بنحب بعض، بنطلع بنفوت وبنسوي. فاللي صار ال semester الماضي اتأخرت بالتسجيل بالجدول. ليش؟ لأنه كنت مسافرة، عندي شغل، عندي مليون شغل. كنت بالأردن. yes. وأنا بالأردن مضغوطة وعم بروح يمين يسار بدي أسوي جدولي، فاتأخرت بالتسجيل. كل البنات سجلوا، وفي عنا two sections نحن، يعني قسمين، مو قسمين، كيف بيقولوا؟ يعني قسمين يعني ايه قسمين، يعني مثلا قسم دوامي بيكون من هاي الساعة لهي الساعة، يعني يعني جدولين مثلا جدولين ايه، يعني مثلا البنات بيتقسموا ل توقيتين. يعني نحن مثلا انا بروح مثلا بكون عندي lab او يعني يا بكون lab مختبر يا بكون محاضرة، فبيكون بالعكس. الجدول الاول بيكون عكس الثاني، يعني لما الجدول الاول لما يكون عندهم محاضرة بيكون انا عندي lab، وهن بيكون عندهم lab انا بيكون عندي محاضرة. فهمتي؟ yes انا فهمانة. ايه صح، انت عايشة بالجامعة. فما لحقت اسجل وتفلل ال section الاول، فاضطريت اسجل ب section تاني بعرف فيه بس بنتين يمكن او 3، وكنت كتير هيك يعني ماني متعودة على الجو. بس يعني شوفوا بصراحة انه كل شيء كل شيء بالجامعة حلو، حتى لو كنت ب section تاني كنت كتير مبسوطة. بس بتعرفوا لما تكونوا متعودين على ناس وفجأة هيك يختفوا وتشوفوهم عم يطلعوا ويفوتوا وانتوا قاعدين وهيك حزينين، فحسيت انه انا ما بعرف كيف مرق هذا ال semester علي، بس الحمد لله الحمد لله عدى بسرعة كتير، عدى بسرعة. وعلاماتي أنا صرت هيك فرق كتير عن ال semester الاول، عن السنة الماضية، مع انه المفروض انه ما كنت خلص تعودت. ايه ايه ف الحمد لله الحمد لله عدى على خير. فهذا ال semester مسجلة مع رفقاتي، so yeah بدي اعمل لكم فعاليات كل يوم فعاليات جامعة. بدي احاول كتير اصور لكم اجواء الجامعة، كتير بحب اشارككم اشيائي الجامعية والهيك، لانه بحس يعني بحب هيك البنات يعيشوا اللي عم بعيشه، خاصة اللي بعمري يعني او اللي رح يصيروا جامعة، مشان يعرفوا كيف الحياة كيف الدنيا. يا جماعة اكتشفت انه عن جد الجامعة شيء حلو كتير. انا كنت بالمدرسة يعني صح انه لما كنت بالمدرسة كنت دائما اقول انه بدي اتخرج، خلص مليت وبدي اتخرج، بس نفس الوقت كنت خايفة من الجامعة. بس لا، شفتي بالله عليك انا شو كنت لا والله كنت دائما اشجع انه الا لين والله الحياة الجامعية حلوة، انه تطلعوا على ايجابياتها. صحيح متعبة، ما بكذب عليكم، وصعبة ومتعبة وصعبة. دوامنا انا ولين هذا ال semester كتير يا جماعة، دوامي هذا ال semester يعني اقسم بالله، بس الحمد لله يعني الحمد لله اكيد، بس فرق كتير عن ال semester الماضي. ال semester بتحسي بدايات و yay وهيك، هذا ال semester دوامي من 8:30 ل5 كل يوم، وعندي دوام يوم الجمعة. ويا جماعة كل خميس عندي دوام بالصيدلية. yes، تدريب، yay تدريب بالصيدلية، بعدين رح نروح على المستشفيات نتدرب بالمستشفى. حبيبي في مياو برا. اي والله يعني خلص صرت صيدلانية وهيك. welcome welcome. المسكرة هاي رهيبة. تعال بابا قول hi للمتابعين. طبعا شايفين هذا البسبوس الامور الكتكوت رح نودعه بكره. عن جد بكره؟ صح بكره السبت. شوفوا لي، wait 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 wait، hi baby، انت حبيبي، انت حبيبي. so نكمل make up. شعرات البسبوس علق بوجهي، لو سمحتي بحتاجها. بتحتاج؟ لين بتاخذ مستحيل المراية ماسكارا وترجعها. يا جماعة هاي مرايتي. نعم؟ مرايتي. مين مرايتي انا؟ لقيت مثلها، يا ريتني اشتريت وحده. يا ريتك عن جد. هي اجتنا، تخيل نفسها نفسها لقيتها. عن جد؟ والله العظيم نفسها بالضبط. شو جبتي؟ ما بعرف يعني. كل يوم نتخانق عليها. so رح مطه واتركه، شوفوا كيف هيك بيعمل سحب عشان نعمل ال eye shadow. نفس الشيء بهاي الجهة. نفسي اجرب اصير احط ال concealer مثلك. دائما لهلا بال beauty blender بستعملها. لا انا ال beauty blender لين بتشفط كل ال product، يعني اكتشفت يا اخي بحس هي حلوة. بحس بال brush اصعب. هو دقيقة وبتاخذ وقت، بس انه اهم شيء يطلع ال final result حلو يعني، ولا؟ صحيح. لازم نجرب. هيك عبالك، عشان هيك كثير جابر تجربي الروتين تبعي، يعني روتين make up لين بحس انا كنت اسويه قبل فمجربته فما غريب علي. اما make up لين ما جربته لهلا، كثير حابة اجربه صراحة. بدي مسكارا. حتى من انا وصغيرة كنت بس في شعرة بوجهي، sorry استفزتني. وينها؟ هيها ما شاء الله وبروا كله على وجهي، دمجت ال concealer عليه والله. الحمد لله ما قربت انا. لك هي تاج الراس شو هي يا جميلة. ما شاء الله. جيتك انا من ميلا. اليوم كنت عند ميلا انا. هيا okay. المهم يا اختي شو كنت عم اقول لك؟ شو كنت عم تقولي؟ شو كنت عم اقول لك شغله مهمة please. make up. لين please. لا عم نحكي عن ال make up. بس شو؟ كنت مركزة. بحط مسكرة لأنه يا جماعة حطوا هيك اكتبوا انه شوفوا كيف اخت لانا هدول الفيديوهات اللي بيطلع لك على التيك توك بكونوا جايبين 100,000 like، 200,000 like. oh my God، فرق بين العينتين. ما شاء الله عم بحكي مع حالي يعني خلص اكتبوها يا جماعة هاي. لا والله سمعت. بتعرفي هدول الفيديو. okay خلص بس سمعتي. هي تاج الراس حالي قدام الناس فيها. ايه كنت عم بقول انه انا من انا وصغيرة، من انا وعمري يعني هيك لين تتذكري لما كنت اعمل make up بالهالوين؟ كنت اعمل make up اخضر احمر ازرق، كل مرة اسوي make up لون. فعاليات بال make up انت. ايه كنت اترجاها طبعا، لا تفكروا انه هي كثير يا جماعة انا مين كانت عايشه بعالم مسلسلات بس. يا جماعة حرفيا انا بلشت يعني فتت بهذا العالم ب 2016 بالغلط. كنت قاعدة على التلفزيون لما طلع مسلسل تركي على MBC دراما. اسمه ليلى؟ اللي حضرناه انا وياكي مرة. سنة أول واحد سنوات الصفصف. سنوات الصفصف هذا أول مسلسل تركي حضرته بحياتي. لا هاي حبل الإيجار حبيبتي، انت بتحكي بعالم موازي. الإيجار حضرناه؟ سنوات الصفصف. حبل الإيجار حضرناه كمان. بس أي واحد أول شيء؟ أنا حضرته كله. okay wait بس. أول واحد سنوات الصفصف هذا طلع على التلفزيون، فمن وقتها أنا خلص انخرطت. كنا نحضر أنا ولين، تتذكري؟ بعدين خلص سحبت علي هي وأنا ضلت لحالي أتابع. غسلت ال beauty blender لأنه مشان نشيل الزوائد. يا جماعة كنت كل يوم الساعة 6 نقعد أكون مزروعة قدام التلفزيون. والله أنا وياكي بس مسلسل سنوات الصفصف. بعدين خلص. يا الله ذكريات. كان كثير حلو، نفسي أعيده بصراحة. لا بس كثير طويل كان. عن جد؟ كثير طويل. وحضرناه كله صح؟ أتوقع. أنا عن نفسي إيه. كانت قصته حلوة. إيه. مسلسلات قديم كانت أحلى بصراحة. صح. قال لك ليه؟ لأنه ما كانت قصص مكررة ولسه مبلشين يعني يسووا المسلسلات بأفكار جديدة وخيانة. هلا في، ما بقول لكم ما في كثير، بس يعني مكرر. هيك بتنقوهم بالدور يعني. ومكرر كثير، و70 حلقة على ولا شيء، يعني بطل في فكرة يطولوا فيها المسلسل وغصب بدهم يطولوا. أنا أكيد ما عم بحكي يعني تحياتي للجميع. بس مع احترامي للجميع. مع احترامي للجميع، بس إنه يعني هيدا رأيي بتعرفه. أنا حاسة هي عم تنتف لي رموشي، بس مع هيك لسه مستمرة عليها. عشان تعرفوا يا جماعة مثال عن الحب والهاي تعود، إنه إذا حبيت شو؟ كنت أول مرة بحياتي بعمل هيك حواجبي، لين كتير جابالي أجربها. عم تغيري موضوع التعود يعني؟ اي دعوة؟ عن شو كنت بتحكي؟ بدك تعرفي انه لما انه حتى لو الشخص عم بيغدرك وبتحبيه مستحيل تتركيه اياه، يعني شفتي الحكمة؟ الله يا جماعة، بس والله عن جد خلص نطفت يعني. شو بيقول لك الشاعر؟ كسر اطفري. ايه صح يا جماعة، شو ما اصغر اطفال لي، اول مرة بعرف طلع اطفال طبيعة اطفالي، انا اطول من اطفرة يعني. انا صح لينا. بحب اظافري انا. وهي.